مرحبا بكم في عبدلي شو تايم. مرحبا بالعباد اللي يتفرجوا فينا الكل في ديارهم وبالجمهور هذايا التحفون اللي اليوم حفالي بوبت عايشة لطفي العبدلي المخرج، الكاميراوات، الكاميرا هذيا. برشا يقول لك سبيل العبدلي دخل لنا بكوره في يده، ال coupe du monde جاي، رمضان جاي، الناس قاعدة تعيش على احداث ال coupe du monde ورمضان، تمام شت العباد ما عادش عارفين يحضروا رمضان يحضروا ال coupe du monde. انا personnellement مشيت باش نقضي نلقى روحي نشري في كوره، مش عارف علاش. bon ال coupe du monde جاي صاحبي، وانا حبيت نوري العباد الكل مش ناجح كان في التمثيل وفي التنشيط كهو، زاد كوارجي كبير برشا، ونتحدى اي واحد منكم الجمهور يلعبني اليوم في الجنجيل. خلينا نسخن الكرة. هاي يحسب صاحبي، يحسب يحسب وما تقلقوش، وممكن نخرجوا فاصل ونرجعوا مازلت ما تضحكش ما تضحكش ما تضحكش. استنى. ما هو يسخنوا كيكة في الكرة ولا واحد. استنى استنى. لا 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 استنى. ولا لا ولا خفت على الصباط، استنى عاد ليه عاد. احترموا المناشط نتاعكم شوي. فما لعبة الحكاية فيها زاد واحدة. استنى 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 بالحق باش نعاودوها، تنعاودوها هو من بعد المونتاج. في المونتاج تيوليو برشا ضربات هكا من بعد. استنى هاي استنى. واحد اثنين. رجع رجع رجع، كرة ظهر لي خايبة. بالله فما واحد من قبيلة يضحك عليا، ها تعرفش كيفاه؟ من غير ما نتغش. استنى استنى مش انت اختي، خلينا رمضان جاي ودنيا. انت قبيلة تضحك اي تتكومك انت ايش يا صاحبي؟ ايش انا ما يصيرش ما تخافش، تصفيق عليه ما يصيرش. تو انا ما نجمش نزنق. على السلامة، اي مرحبا بك، على السلامة مرحبا بك. خويا ها نقولوا تعمل اكثر من 5 كعبات، مش كعبات معناها تعمل اكثر من 5 جنجيلات تيصفق عليك الجمهور واطلب اللي تحب. هاي ترى هاي غازي هاي. لا لا لحظة لحظة استنى، انا ما نجنجل كان كيف تحط لي موزيكا ما تساعدنيش. برا يحب موسيقى ولا زاد. هاي اعطيه موزيكا اعطيه موزيكا. امشي امشي. سامحني استنى، هات ميكرو هات ميكرو، اعطيه ميكرو. وين بربي؟ ايش شبيه هذا؟ تهنتيله معناها صاحبي. عرفنا بروحك صاحبي، شكونك انت؟ يظهر لي خاطبها الكرة هذه. ايوب حواس. ايوب حواس، مرحبا بك. بطل تونس في ال freestyle football. جيت براسي انا معناها تحت على بطل. لا غلط. كان واحد تجلطم على واحد karatéka، عرفت الشارع؟ عرفت هكا ولا غلط. اللي تعمل له شبيك تلقى روحك مع بطل تونس، تقول له لا اضرب اضرب، ما اضرب اضرب حتى اللي معايا ما يزالش. هكا. شنو freestyle؟ c'est شنو ال discipline هذه؟ عرفنا بها، تبارك الله عليك. طيارة ولا؟ merci. bon، ال discipline هذه هي كيما تشوف معناها فيها trois styles différents، مع jungle بالواقفه، بالقاعدة ولا فما جوارات يلعبوا بالراقده هكاك فما؟ لا لا لا، discipline هذه واحدة. discipline واحدة. عندنا compétition ات على رواحنا، عندنا fédération على رواحنا، اما sport هذه مازالت مش معروفة برشا في تونس. عندنا هكاك à peu près معناها سبعة من الناس. سبعة des vrais سبعة. jongleurs. هكاك برا. لعبتوا لبرا في des compétitions لبرا ولا؟ لا، الحق كان انا برك طلعت، خاطر فيو ديما معناها البطل هو اللي يطلع، فهمتني؟ على كل دولة ديما واحد برك، اما as wild card معناها. as wild card، فهمت. as wild card invité معناها، فهمتني؟ معناها فهمت فهمت، ما نحبش لا، نشلق. هكا. ورينا فاستين اخرين ثلاثه، خلينا باش ما نخرجش سكيم قدام الجمهور، خاطر باهي. جملة في الكورة انا راهو، انا الكورة وانا ما يصيرش، هذا freestyle تنجم freestyle، تعدي روحك. باهي. اسمعني، تنحط لك تويكا فازا next stall معناها من تالي، فهمتي؟ هو يصورك وبعد يفسخها بالمونتاج. هاتني لا English، it's English. الجمهور هذا باش نبدلوا في رمضان، مش تاع رمضان. هاي. كيفاش استنى؟ نعمل؟ استنى، قص عاد، هيا اهبط. هكا. صحيح، إيه. هاي. قدم وش شوي. نعمل؟ قدم شوي. اي، ايش؟ زيد هبط دارك، زيد. اي، ومن بعد؟ اغزر الكاميرا، اغزر الكاميرا. صحايبي ها لابس ستارز. تحية خاصة لل champion نتاعنا في ال freestyle. اش قلت لي اسمك؟ ايوب حواس. ايوب حواس، تصفيقة خاصة ايوب حواس. ميرسي، تفضل كورتك صاحبي. شنو هذا باش يقعد يدورها؟ juste finish. Finish كمل، باهي كهو. هو قريب يوفى البرنامج. اش خليت لنا فيه البرنامج؟ خمسة وخميس عليك. Bon، كما قلت لكم، les événements الكبار هما اللي توا قاعدين يعيشوا عليهم التوانسة هما ال coupe du monde والكوره والدنيا هذيا، وفما رمضان، وفما événement حكيت لكم عليه هو ريغوتة قيصر، اللي هي الكرفان اللي قاعدة تدور في تونس الكل. الكرفان هذه كما قلتوا منها تدور و même temps قاعدة تذوق في العباد في الريغوتة قيصر، و même temps فيها la roue de la fortune هذه تربح des cadeaux sur place، électroménager، blender، mixeur، et cetera. وفيهم زاده les grands lots، تنجم تربح فريجيدير وغاز و four. وكما شفتوا كل جمعه قاعدين نجيبوا في شكون ربح par hasard، مشى لعب ال roue de fortune قيد اسمه. اليوم عندنا زوز deux gagnants، تفضلوا بحذانا، امنه قسنطيني، عبد القادر بن حمزه، مرحبا بكم. سي عبد القادر هاو الميكرو. امنه مرحبا بكم، قدموا لنا رواحكم. تفضل سي عبد القادر. عبد القادر بن حمزة من قرمبالية. من قرمبالية. كيفاش ربحت؟ متعدي par hasard؟ متعدي par hasard، انا قام في السوق، شركة كلموني قالوا لي ربحت. ذقت ولا ما ذقتش؟ عجبتك؟ اي. بصراحه مبروك عليك صاحبي، باش نعطيوك الشيك نتاعك، voilà هذوما تاخذ بهم الغاز والكوشه والفريجيدير. باهي صاحبي، مبروك عليك صديقي. عايشك. نشوفوا المتبايع. اقعد ما يسالش، اقعد ما يسالش. انت قدم لنا روحك. عسلامة. عسلامة. أنا آمنة قسنطيني. آمنة قسنطيني. Par hasard كنت في ابن خلدون، نلقى كارافان ريغوتا قيصر، قالوا لي جا شارك، شاركت. سمعت بيه l'événement هذا قبل ولا؟ سمعت بيه. اي d'accord. هما déjà عاملين animation كبيرة في ابن خلدون. D'accord. كهو ما في باليش باش نربح حتى شيء، déjà وقتها ما ربحت شيء. ما ربحتش، روحت قلت ونسيتها من مخك الحكاية، كيما كلي يعمل حاجة هكا يجرب. Il paraît que زاد انت جواتات بالكدا الفازة ال électroménager هذوما اللي ربحتهم باش يعاونوك لخدمتك الجديده، non؟ حتى انا مازلت كي عملت page Facebook نتاع قسنطيني Cake Event، نخدم les salés sucrés، donc جاو par hasard في وقتهم. باهي، مالا انا باش نهدي لك à part ال cadeau نتاع قيصر، اعمل publicité لل page نتاعك، خاطر حملت مازلت كي حليت جديدة Cake Event، فهمنا اش تعمل بالضبط باش العباد يعرفوا. انا نخدم les gâteaux personnalisés، نخدم les salés، les sucrés. Page نتاعي قسنطيني Cake Event، وتابعوني على ال page. يا باهي، تبعوها على ال page مالا وشجعوها تشجيعه خاصه. وباش نسالك حاجه. بصراحة ما دامك experte في ال goût، عبد يخدم ال salé sucré، معناها بنينه ولا الريغوتا؟ بنينه، déjà نخدم بها les salés نتاعي. والله بالحق تخدم بها قاعدة معناها؟ نخدم بها ال gamme نتاعي كل. Tu la conseilles للعباد؟ ياسر بنينه و texture طياره. تحية خاصة ليك، باش نهديو لكم الشيك نتاعك. non، نفس الشيك هو بيدو هذايا، voilà. نمشيوكم للدار ويجيبوا لكم ال électroménager نتاعكم، ربحتوهم، مبروك عليكم. والكرفان وفات le 4. تبعوا l'actualité على ال page Facebook fromage قيصر. ميرسي قيصر، merci à tout le monde ومبروك عليكم. تفضلوا، ما تعاركوش على الشيك راهو، تخافش تيجيبوا لكم الواحد نتاعكم. وتوا باش نقدم لكم ال sommaire نتاع الليله، شكون ضيوفنا الليله. عندنا invité جاينا من لوس انجلوس spécialement لل émission هذيا، RedOne، star internationale، les plus grands succès de musique، خدم مع les plus grands musiciens، Lady Gaga، Jennifer Lopez. نزيدو نكتشفوه الليلة في برنامجنا هنا عبدلي Show Time، ونقعدوا مع les stars de la musique. عندنا star طيارة برشا في الفن الشعبي، وليد التونسي. ايه ايه كيكا حابكم تشجعوا المنتوج نتاعنا. عندنا زاد star عرفتوه في Arab Idol، صوته حلو برشا، باش يكون بحذانا الليله، محمد بن صالح. وعنا surprise اخرى زاد، عنا باش تكتشفوا اليوم بنت امينه فاخد وباش تكتشفوا الصوت نتاعها. عبدلي Show Time، فاصل ثم نعود.